السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، كيف حالكم؟ كنتمنىكم دائما بخير وعلى خير، وكل أحبابكم الغالين على قلبكم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم إن شاء الله هو ريب بطريقة جديدة وحصرية، ويعني 100% ناجح. ماش نقول 100% ناجح ان شاء الله. غتجربوه وغتذوقوه وغادي تدعيو معايا من تذوقوه، لانه رائع بكل معنى الكلمه. الفايب ديالنا اليوم ان شاء الله غادي نحتاجو كاول مكون اللي هو حصري هو الفول. غادي تستغربوا، لكن اللي غتجربوه غادي تعرفوا المعنى ديالو. نحتاجو الفول اليابس اللي غنجيب واحد شويه، من الافضل يكون داك الحب اللي صغيور، نجيب واحد شويه نطحنوه مزيان. كيف كتشوفوا انا كنطحنو في هذه ديال الفرماج، كطحن ليا مزيان. نطحنو حتى غادي يولي بودره، ويكون من يعني ما يكونش فيه الحبيبات، يكون بودره طري، يعني ما فيش حبيبات. غربلوه من الافضل. انا هنا تطحن ليا مزيان، محتاجش نغربلو كيف كتشوفوا معايا. غادي نحتاجوا الريب ديالنا اللي غنديرو اليوم ان شاء الله، لتر ديال الحليب. هذا النوع الحليب اللي استعملت انا حليب مراكش، مع انني موجوده هنا فهو موجود هذا النوع. انا ماشي هذا هو النوع اللي كنشرب، لكن استعملت هذا للريب. احسن نستعملوا هذا النوع العادي اللي ما فيش مواد حافظه. لتر ديال الحليب يكون بالحراره العاديه. واحد فانيليا، 3 المعالق ديال السكر سنيده، وكيبقى الحلاوه على حسب الذوق. وهنا البودره اللي طحنت ديال الفول. وكنحتاجوا واحد يوغورت من هذا النوع هذا اللي هو بالفواكه الجافه، اللي هو بالحبوب والفواكه الجافه. يمكن لكم تستعملوا يعني من اي شركه اللي بغيتو، ماشي بالضبط من هذا. انا ما كندير ليهاش دعايه الشركه، لكن خديت من هذا النوع. هذا هو اللي استعملت. بغيتو تشريو نفس الشيء شريوه، ما عنديش اشكال. ان شاء الله رب العالمين. غادي نجيب واحد طنجره ديالنا او كاسرول او اي شيء فاش غادي نفيضوا الحليب ديالنا. غادي نصبوا الحليب ديالنا ان شاء الله في الطنجره، وغادي نوضعوه على النار، وغادي نخليوه ان شاء الله حتى يغلي جيدا. غادي نخلي من الليطر ديالي، غادي نخلي تقريبا ربع كاس ديال الحليب بارد. غنقص ربع كاس باش نخليه ان شاء الله باش نخلطو مع اليوغورت ديالي، لان ما غاديش نخلط اليوغورت مع الحليب ساخن لوحده، غنخلطو مع حليب بارد. نتوما تبعوا معايا المراحل وتاكدوا ان الريب ناجح 100%. غادي ينجح معكم 100%. خليت هنا شويه الحليب. غادي نضيف هنا الحليب ديالي السكر الفانيليا، داك الكيس ديال سكر الفانيليا كيضيف لنا واحد النكهه زوينه للريب ديالنا. وغادي نضيف سكر سنيده 3 المعالق، وكيبقى لكم الاختيار كيف ما قلت تزيدوا اكثر. انا تنديرو ناقص شويه في الحلاوه وغادي يعجبكم. وكندير نصف ملعقه ديال البودره ديال الفول اليابس المطحون، بودره الفول اليابس المطحون كيف ما كتشوفوا معايا. على فكره بودره الفول هي مفيده صحيا وفيها بزاف المنافع، وكتساعدنا على تخثر الريب ديالنا بواحد الطريقه اللي هي صحيه وجميله. كيف كتشوفوا كنخلط المكونات كلهم فوق النار بواحد المعلقه ولا سباتي باش ما بغيت. وغادي نخليهم حتى يغلي الحليب ديالي، حتى يغلي يعني حتى يطلع او يفيض، او كيف ما كل واحد كيفاش كيقول ليها، يعني لدرجه الغليان، بحال باش غنحيدوا الحليب ديالنا فوق النار. مني غنحيدوا الحليب ديالنا فوق النار غنحطوه على جنب يبرد شويه، ماشي يبرد غير يدفى، يعني يدفى شويه. وغادي ندوزو نخلطوا اليوغورت ديالنا مع داك الحليب البارد اللي مازال عندنا. غادي نفتحوا اليوغورت ديالنا اللي كنذكركم هو يوغورت بالفواكه الجافه والحبوب، يوغورت سيريال بالفواكه الجافه وبالحبوب كيف ما راهو مبين على العلبه. غادي نفضي العلبه ديال اليوغورت ونضيف عليها الحليب البارد تقريبا كيف ما قلت لكم ربع كاس. نتوما تشوفوا امامكم. كنتمنى الشرح وكل شيء يكون واضح باش ينجح معكم الريب. ريب قمه في الروعه، قمه في الروعه، صدقوني، وغينفعكم بزاف في شهر رمضان. وراقي ريب مختلف عن الريب العادي.
غادي نضيفوا داك الحليب هنايا وغنخلطوهم مع بعضهم. ها نتوما راه كتشوفوا قداش المقدار، يعني تقريبا ربع كاس اكثر بشوي. غادي نخلطوهم مع بعضهم جيدا، وغادي كيف ما تشوفوا موضح في الصور غادي نوضع الاصبع ديالي في قلب الحليب ديالي، غادي نلقاه دافي تزهدل كيفاش غادي نسميها بمختلف اللهجات ديالنا المغربيه. يعني نوضع الاصبع بداخل الحليب، درجه الحراره اللي تكون يعني نتحملها دافي، يعني نلقى الحليب دافئ، نلقى الحليب دافئ ماشي بارد، ما نخليوش تيبرد. غادي في هاد اللحظه ملي غنلقى الحليب ديالي دافئ يعني قابله نستحمل الحراره ديالو الاصبع ديالي، غادي نضيف اليوغورت ديالي اللي خلطته مع الحليب بارد، وغادي نخلط الكل. غادي نخلطهم جيدا، وغادي ندوز المرحله باش غنجهز الكؤوس ديالي اللي غنصب فيهم ان شاء الله هاد الريب ديالي. كيف ما كتشوفوا كيبان معكم دوك الفواكه الجافه اللي في قلب اليوغورت لما كتخلط مع الحليب. هنا غادي ندوز معكم غنجهز كيف ما قلت لكم فين غادي نوضع الكؤوس ديالي. هنا ضروري لازم ما تجيبوا واحد الكرتونه هنا ما غنستعملوش كيف ما كيستعملوا العديد من الناس، يعني كل واحد ليه طريقته. انا غنستعمل طريقه خاصه بيا وجديده. غادي نجيب كرتونه اللي غادي نفرش قلبها البابي الومنيوم او ورق القصدير، غنفرشو كيف ما هو مبين عندكم في قلبها، وغادي نخليها نازل من الجوانب باش منين نحط الكؤوس ديالي نغطيهم بهذاك ورق ديال القصدير. ورق القصدير كيضمن لينا واحد يعني غادي يدفي لينا الكرتون ديالنا، يعطينا سخونه عوض ما نحطو بطانيه او منطه او هاد الاشياء اللي هي غتعرقل لنا. فغنديرو بحال هكا دون استعمال اي شيء سخون من التحت. وعلى فكره هاد الطريقه دون فرن، دون طنجره ضغط، دون اي شيء، بهاد الطريقه غادي ينجح معكم الريب 100%. وغادي نوضعوا الكؤوس ديالنا في قلب هاد الكرتونه اللي انا جهزتها بهذه الطريقه، وغادي نبداو نصبوا الحليب ديالنا اللي مزجناه او الريب ديالنا، غنبداو نصبوه في الكؤوس. على فكره هنا نوعد لكم الكؤوس باش تشوفوه كيف كيجي في كل الطرق، يعني في كاس كبير في كاس صغير، وفي نفس الوقت الوليدات الصغار يمكن لهم ياكلوا في هذوك الصغيورين، وكل واحد وفاش كيبغي ياكل ما عنديش مشكل. غادي نصبو فيهم كاملين. ملي كنصبو ما كنحركوهمش من بلاصتهم، من المفضل ما يتحركوش من بلاصتهم. على فكره انا الموقع ديال الكرتونه في المطبخ، من الافضل الكرتونه تكون محطوطه في المطبخ، حطيتها في البلاصه اللي قريبه الفرن ديالي، يعني قريبه للغاز، باش تبقى في محل اللي هو دافئ. من المفضل تبقى في المطبخ باش يكون محل دافئ من المفضل. بعد ما صبيتهم جبت ورق الزبده كيف كتشوفوا وغطيتهم من الفوق بهذه الطريقه، غير حطيته فوق منهم، وغادي نضيف من فوق منهم داك، غادي نغطي داك القصدير، ورق القصدير او بابي الومنيوم، غادي نردو عليه. وهنا غنجيب الميكا ولا اللي عندكم، يعني انا ما عنديش بلاستيك عادي فجبت البلاستيك الغذائي، غادي نديرو من فوق هاد البابي الومنيوم باش يضمن لي ان داك الدفاوه وداك السخونيه تبقى لداخل. كيف ما نبين لكم بالكرتون بكل وضوح، فانا دورتها بالبلاستيك وهكذا غنضمن انها غتبقى دافيه. للامانه فقط انا الكرتونه خليتها هكا لمده طويله حتى بان لي ان الجو شويه بدا كتصب الشتاء، كتنزل الشتاء، فمشيت درت فوق منه واحد القطعه ماشي ثقيله، غتبان لكم من بعد ديال الصوف، واحد القطعه صغيره من الفوق حطيتها عليها فقط، ما فرشت ليها والو. هادشي للامانه، لان هادشي امانه كنحملو فوق رقبتي، خاص اي شيء درتو يكون كيف ما كان هو، نقول لكم باش ما يكونش كذب. وخليتها، يعني انا درتو تقريبا في 8 د العشيه، في 8 ديال الليل، خليتها الصراحه ما حليتهاش حتى 12 ديال النهار،
يعني من 8 العشيه حليت حتى 12 النهار باش نلقاه على راحته، حيت انا ما كنتش محتاجاه. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو باش غطيتها من الفوق، زدت من الفوق ملي شفت الجو برد فقط. هذا للامانه كنرجع نكررها، وانا كنحل معكم هنايا الكرتون وكنحل معكم باش نشوفوا مع بعضنا الفايب ديالنا كيفاش غادي يكون مباشره، ما فتحتوش لوحدي وما شفتوش، مباشره معكم. مني فتحته فلقيته صراحه رائع رائع. هنا راه باقي ساخن كيف ما هو، طلع رائع، دون فرن، دون طنجرة ضغط، دون تدفئة من بحريم أو بطانية أو بأي شيء اللي هو ثقيل يعني، ونفرشهم من تحت ومن الفوق. هذه الطريقة مضمونة 100%. هنايا راني هزيتو صورتو لكم صراحه، حطيتو في واحد البلاطو وصورتو لكم، ورجعت حطيتو في الثلاجه تبرد، لانه ما يعني ما غاديش يتكل، تيجي شويه سخون لا بغيتي تاكلو. حطيته في الثلاجه ومن بعد ما برد حطيت ليه شويه ديال الزبيب وشويه ديال يعني فواكه جافه كيف ما هي فيه من الداخل، يمكن لكم توضعوها حتى من برا. كيجي الرايب ديالنا رائع جدا، مميز مميز جدا صدقوني. ذاقه وليداتي، ذاقه ناس اخرين عطاوني الراي ديالهم فيه، فقالوا انه رائع جدا بكل صراحه ومصداقيه. كنتمنى تجربوه، غادي يعجبكم، خصوصا في رمضان، رائع في السحور، مفيد، خصوصا الفواكه الجافه. هنا راه مازال ما دخلش الثلاجه كي كتشوفوا في الصور، راه مازال ما دخل الثلاجه، ديك الساعات حليت عليه. وكيف قلت لكم هنا جيت باش ندير فواكه جافه، لقيت ما عنديش، مابقاش عندي اللوز، فقط درت غير الزبيب والمشماش. يمكن لكم تضيفوا اللوز كذلك، كيطلعوا رائعين جدا. رايب مختلف، رايب ام عبد الله فاتي، غزال، طعم قمه في الروعه، مختلف على الرايب العادي بكثير، وكيجي عاقد، وخا تخليوه ما كيتمياش وما كيوليش يعني جاري، عاقد 100%. نتوما غتشوفوا، غنقلب معكم الكاس وغتشوفوا كيفاش ما غاديش ابدا ينزل. كيف ما كتشوفوا كتوضح لكم الصور. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وينال رضاكم، وكنتمنى نكون شرحت بكل تفصيل ودقه كل مراحل وكل الاشياء، وكنتمنى تجربوه وتردوا عليا في تعاليقكم. ان شاء الله رب العالمين غادي يرقكم وغيعجبكم، وهو راقي ليكم ولضيوفكم، غيحمر لكم وجهكم، ما غيحشمكمش ابدا صدقوني. شكرا لكم على حسن التتبع، كنتمنى ان شاء الله ان نشوفكم فيديو قادم بخير وعلى خير. كنحبكم في الله دائما وابدا. غنقول لكم مع الف سلامه. لاي استفسار على الرايب خليوه لي في التعاليق وانا راهن اشارتكم. شكرا لكم على الوفاء. الى فيديو قادم ان شاء الله. غادي نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونخليكم مع الصور. استمتعوا بها واستمتعوا بالصور ديال الرايب الرائع والمتميز والحصري على قناتكم ام عبد الله فاتي. مع الف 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 سلامه.